اهو كده بداية النوم بتاعه. معلش بعد اذنك، ودوشك انت يا استاذ عايز ايه؟ ممكن تراعي ان في بني ادمه نايمه جنبك؟ والله ما بقاش داري بحاجة اصلا. لا شخير وقله ادب وبتقعد تشتم وانت نايم، ده غير الضرب، غير لما تمسكني من قفايا من التيشيرت وانا نايمه. نشيلها عايزين نشيل كده. لا ما ينفعش، ما هو انت بتنام وانا لما باجي انام بتبتدي الضرب. لا قوم شوف لك حل، ما تنامش الا لما تشوف لك حل في الموضوع ده. بقى هروح الدكتور دلوقتي. ما اعرفش بس شوف لك حل في مناخيرك. اقطع ماشي. الساعة 5 الصبح تقول لي شوف لك حل. طب ما انا قلت لك قبل كده، بقالي شهر بقول لك على موضوع الشخير. ماشي خلاص الوقت عدى وهنام دلوقتي.